السلام عليكم حبابي وحبيباتي، كنقول لكم مرحبا بكم فيديو جديد على قناتكم بنات امهات. وحشكم بزاف، سمحوا لي مع العطله الصيفيه فضروري كناخذوا من واحد وقتنا سيمانه هكا ولا هذه. كنت مسافره وان شاء الله غادي نبارطاجي لكم الفلوغات. شكرا للمتتبعات الجداد اللي ضافوا القناه، كنقول لكم مرحبا والف مرحبا في قناتكم، وان شاء الله بكم غادي تكبر العائله وغادي تصبح لنا كبيره ان شاء الله. بالدعم ديالكم وتعليقاتكم الزوينه وبلايكات ديالكم، وان شاء الله غادي نبارطاجي لكم اي حاجه اللي زوينه. وصدقوني التعليقات ديالكم كنقراهم يزيدوا فرحوني. راه البنات ما نسيت حتى شي وصفه، ان شاء الله غادي ننزل لكم وصفات. وكذلك البنات اللي طلبوني على الفلوغات، فانا البنات كننزل طلب البنات اللي كيقولوا لي كيعجبوني الفلوغات ديالك او الخرجات ديالك، فهادشي كنلبي وكنبارطاجي. كاينين بعض العراقيل كما قلت لكم وقالوا لي، فغادي نبارطاجيو معكم. وان شاء الله غادي نوريكم اشياء جديده ان شاء الله في القناه. اليوم غادي نقدم لكم واحد مافين رائع. البنات كيجيو توب دي توب، صدقوني كيجيو رائعين كلمه ومعلكين وكينجحوا مع اي وحده. اول حاجه كما كتشوفوا اليوم درت لكم كما كتشوفوا المقادير بالكيسان، باش حتى وحده ما غتقول لي ناقص ولا غنزيد في التعليق او في الخاص عندي. هنا كتشوفوا عندي 3 كؤوس، يعني درتهم متقادين. عندي كاس ديال العنبه، هادو كلهم ديال 150. زيت، عندي حليب يكون دافئ ولا يكون حراره المطبخ، عندي كاس كاكاو يكون ممتاز، وعندي كاس سنيده. هو نورمالمون الوصفه امريكيه كيديروا سكر اسمر، فانا ما عنديش درت سكر عادي، وهنا تخصص انا نديرو عادي باش اي وحده ديرو وتنجح مع الوصفه وما تكونش كومبليكي. عندي 2 ياغورت طبيعي كما كتشوفوا معايا، ودائما كنخلي لكم وصفه في صندوق الوصف. عندي هنايا واحد لاغوم ديال فاني كيعجبني انا، هذا كتلقى زوينه. عندي 2 خمارات، وهاد الوصفه بلا زيت بلا بيض ورائعه البنات واقتصاديه وفرحوا وليداتكم. وكذلك البوتي ولا دوهم معكم البخار ولا البيسين راه كيجيو رائعين. هنايا كما كتشوفوا معايا بيبي شوكولا او شوكولا اللي كتكون هنا ديال الباكيه ماشي ديال العبار. وهنا للتزيين خديت شويه الكركاع وشويه اللوز ايفيلي وشويه كيكه شوكولا، ولكم الاختيار كما كتشوفوا. هاد الوصفه البنات كتجي رائعه صدقوني، لانك كتخدم اشياء بسيطه كما قلت لكم، ودهن بلا زيت بلا سكر. ونتمنى انني تكون عجبتكم الكاطو كلاسي اللي بارطاجيت معكم، اللي كان طالب العديد لبعض المتبعات بغاو ينزلوها هكا يحتفلوا بها او يديروا. هادو هما الكيسات اللي غادي نستعمل البنات، شفتوا هادو هما اللي غنستعمل. خديتهم شويه كبار. والبنات اللي كيسولوني على الدفراني راه باقا ما درت لا بيرمانون لا والو، غير درت واحد الهداس جديد، واحد السيروم غادي نبارطاجيه معكم البنات. هنا اول حاجه البنات غادي ناخذ النواشف ديالي، عفوا ناخذ هنا كي كتشوفوا معايا البنات. هنايا غنوضع السوائل ديالي، عفوا بلاتي نجر هادشي. هنا غادي ندير يعني السوائل ديالي، غادي ندير الحليب، وهنا غادي ندير الزيت، وندير هنا معلقه صغيره ديال لافاني، وغندير داك الياغورت، كنحاول نحرك هنا كما قلت لكم السوائل ديالي هنايا باش تذوب ليا السنيده. وعرفت غادي ندوز النافوشيف ديالي.
طريقه جد سهله ماشي كومبليكي ولا شي حاجه. هما فين ديالكم راه ديجا منزلاهم، هما لي كاب كيك كيجيو رائعين البنات. هنايا راه ما غادي تخافوا من حتى شي حاجه، واللي زائدين انهم معلكين كيجيو رائعين. واللي عجبني في هذه الوصفه البنات انكم تقدروا تصايبوهم وديوهم معكم البوتي في البحر او في لا بيسين. هكا كتعرفوا الوليدات كيبغيوهم وكيعشقوهم حتى الكبار. صدقوني كيجيو رائعين البنات. لكن نحاول ندوب السنيده، هادشي علاش هنا بعد ما درت هادو. دابا غنبداو بالنواشف. اول حاجه غندير الكاس الاول الكاس الثاني. عندي الغربال الاخر ولكن ديال الحديد كيعجبني هذا، كيجيني يعني ماشي ساهل غير نخدم به، يعجز وما كيدير. وهنا غادي ندير الكاكاو. هنا كي كتشوفوا قلبت ما قدنيش هذاك الزلافه. هنا صافي غربلت الدقيق وغربلت الكاكاو ديالي. هنا غادي نزيد لهم داك الشوكولا وغادي نزيد دوك الشاسيات ديالي ديال الكاكاو حتى ما نغربلهم. دابا غنبدا نضيف الخليط ديالي، الخليط السائل. وهنا البنات راني شعلت الفران لان صافي غادي باش نديرهم. شعلت الفران على درجه 180 من الفوق ومن التحت باش يسخن ليا الفران، لانهم دغيا كيطيبوا ما فيهم لا بيض لا والو، يعني غيطيبوا ليا غير دوك النواشف وغادي يصيبوا واجدين. شوفوا كيفاش كيجيو معلكين ورائعين البنات. شوفوا يعني ديك الكميه كتجمع ليا. شوفوا كيجيو معلكين وكيجيو رائعين، واحد الرائحه طالعه منهم ديال الفاني وديال الكاكاو، باقي كاع ما طابوا وكيمعلكين كما قلت لكم. غادي ناخذ دابا ملعقه ونبدا نعمر في الكيسات ديالي. هنا كي كتشوفوا هما الكيسات ديالي كناخذ الخليط بحال هكا وكنوضعوا. البنات ما تخافوش انكم تقولوا تعمروهم، لحقاش واخا كيتنفخوا ما كيفيدوش، هادو كيجيو رائعين هادو. وهاد الكيسات راه شويه كبار يعني كيهزوا. ندير تقريبا 3 المعالق. اللي بغات عند الوليدات بزاف وبغات تعطيها واحد النسبه لا باس بها، فكنقول لك ديري كيسات صغار، ما ديريش بحال الكيسات ديالي. انا كتعرفوا وليداتي باقيين صغار، يعني النسبه اللي غتعطيني مزيانه. كي كتشوفوا حبيباتي هنا عطاوني غير 9، ما عطاونيش واحد الكميه كبيره كما قلت لكم. ودابا غنبدا نزين النص بالشوكولا والنص غادي نزينهم كما قلت
هما 9 بحال غندير 3 يعني 3 من الكركاع و3 من لوز ايفيلي. وانتم لكم الاختيار، يعني باش ما بغيتو تزينوهم راكم غادي تزينوهم، يبقى لكم الاختيار. كما كنقول دائما ماشي بالضروره ديروا اللي درت انا. بالنسبه اللي ما عندهاش هاد الكيسات اللي عندي انا فكنقول لكم ديروا غير كيسات صغار، وواخا تعمروهم ما تخافوش ما كيضيعوش بحال شكل الكاب كيك، لان هادو ما فيهم البنات لا بيض لا والو. والفران سمعوه راني مخدماه على 180 درجه. دونك هي هادي قلت لكم 3 كيجيو بالكركاع و3 كيجيو باللوز ايفيلي. كي كتشوفوا حبيباتي هذا هو التزيين ديالي. غندخل من الفران ونتلاقاو ان شاء الله منين نخرجوا لنا من الفران. شوفوا حبيباتي هما خرجوا من الفران، غنخليهم يبردوا ونتلاقاو باش نقدمهم مع بعضياتنا. هما مافين ديالنا اللي جاو رائعين البنات. شو كيجيو مفقعين يعني كيجيو مفقعين. كيعجبني هذا المصطلح البنات لان هذا هو اللي غنقدر نشرح لكم. قلت لكم راه ما كيفيضوش وكيجيو رائعين. شوفوا كيفاش كيجيو، شوفوا الكركاع، شوفوا ديال الشوكولا جاو رائعين البنات. صدقوني كيجيو هشين وبنان وزوينين كما قلت لكم، ودغيا كيطيبوا ما كياخذوش لكم وقت كثير، كيجيو رائعين البنات. وتركيسات ديالكم كيبقاو نقيين يعني ما تيتوسخوش، كيبقاو كيف دخلتوهم كيف خرجتوهم. واللي جميل فيهم البنات انهم ما فيهمش الزبده ما فيهمش البيض وجد اقتصاديين. نتمنى تعجبكم الوصفه وترقكم وتنال ارضاكم وتبارطاجيو القناه مع صحابكم وحبابكم، وما تبخلوش عليا من اللايكات والتشجيعات ديالكم الزوينه اللي كنقول دائما كتوصل للقلب. وكذلك كنشكر بزاف المتتبعات الوفيات اللي ما كيبخلوش عليا فيما كنلوح فيديو كنلقاو هما الاوائل كيشوفوه. ونتمنى تكبر هاد القناه بدعمكم وبتعليقاتكم الزوينه. وان شاء الله انا على وعدي راه ما ناسياش الوصفات ديال كل وحده، واي حاجه كتطلبوها مني فكنقول ان شاء الله الله يعطيني غير الصحه والقوه ان شاء الله باش نبارطاج معكم اكثر. نخليكم في رحمه الله وكنقول لكم احبكم في الله والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.